عندي هنايا نص كيلو ديال الروز، عملته يتسلق بالحليب، بنص يطرو ديال الحليب، وزدت معاه شوية ديال الماء، وعملت معاه العويدات ديال القرفه، واحد القشور ديال الليمون يعني الحامض، وعملت معاه شوية ديال المسكه حره، واحد الزغيبه ديال زعفران شعره. عملتهم تتسلقوا مزيان، وملي تسلق عملت عليه نص كاس ديال المزهر صافي. يعني خليتهم واحد 2 ساعات، 3 ساعات، يعني حتى شرب ديك الشيء هذاك. في الاخر زدت له واحد المعلقة ديال القرفه، وزدت له Nestlé caramel، 4 ديال المعالق Nestlé caramel، وزدت له واحد نص كاس ديال اللوز اللي مقلي ومحمر، ونص كاس ديال الكركاع حتى هو غير مصهط في الفران ومهرمش. يعني هذه هي الطريقة ديالو. يعني سمحوا لي ما صورتش معكم المقادير. دابا غنوريكم الطريقة ديال التحضير. دابا كنزلوا الحشوه هنايا، يعني واحد شتيتو د الحشوه صافي، كنعوطوها صافي، كنبداو نلويو. يعني معروف الطريقة ديال القنينطات، كنجمعوا على الجوانب باش ما طرطقش من هنا ومن هنايا صافي. وكنبداو، ماشي حنا كنجمعوا، حنا كنزيروا يدنا هايدا، كنمشيو صافي حتى كنساليوها كاملة صافي. صافي، دابا حنا ساليناها، هي معوطه صافي. هانتوما دابا هادو ها هما لويتهم هنايا، كيجيو على هذا الشكل هذا.